لا. شوريا، غرورك وطمعك خلص سيطروا عليك، وكأنه مانك ابني. معلش. مهك، كأنه شوريا قاسي كتير على مهك. عن جد ما عم صدق. أجي، وقف أجي. مهك مشان شوريا أنا وقفت ضد عيلتي، ومو بس هيك، حتى تخانقت مع كل العالم. هو عم يقول لي إنه ما بيستاهلوا. مو مشكلة، بس بصراحة كان غلطي الوحيد معه إني حبيته من قلبي. حبيته وكنت اسمع كل شي بيقوله، وبالنهاية هو قال عني حكي مانو منيح، وقال إني ما بنفعه. يعني انتو ما سمعتوا؟ بسيطة أختي، هو كان معصب. هالشي مانو مبرر لكلامه هاد. أنا الحق علي، كان لازم من الأول اتزوج آجي. أنا الحق علي تزوجت شوريا. شو اللي عم بتقوليه يا مهك؟ هي الحقيقة. هو صاير كتير أناني، وما انتبه أنا شو عملت مشانه وقديش أنا بحبه. ما بيستاهلني. بتعرفوا شغلة؟ أنا بصراحة كان المفروض إني أتزوج آجي. خلونا نروح، مو قدرانة ضل بنفس المكان اللي هو فيه. امشوا. مهك، خلص من هاي اللحظة تماماً أنا أخذت قراري. من لما رجع شوريا ونجي من هالخاطفين هو صار كتير قاسي معنا، وكمان عم يخلينا نسمع له وما عم يرد علينا. مزبوط كلام. جيفان، خلينا نسكر ونروح. هلا؟ بس ليش؟ صار صعب إنه نحكي مع شوريا عن مشكلتنا، وأنا برأيي إنه مو هذا الوقت حتى نحاكي. بس عفواً كانتا، المصاري استثمرت مزبوط، ومو مهم مين إذا مهك أو شوريا اللي استثمروها، بس نحن لازم ندير شحنة الأكل هلا، وبظن إنه هاي الفكرة حلوة كتير. إلا فعلا جيفان معه حق، بس بدها شوية صبر. أنا رح حاكي شوريا وهو بيعتبرني صديقه وما رح يخجلني أكيد. ماشي، خليه يفهم إنه لازم يبطل عناد شوي. وأنا رح حاكي مهك، إذا ما سمعوا بعض رح يتعبوا كتير وتكتر مشاكلهم ومشاكلنا. حنبلش من ماشي. بظن صار لازم نقنع مهك هلأ إنها تسكر هي الشاحنة، وكمان تعطي المصاري لشوريا. لا، مستحيل هالشي. الشاحنة ما رح تتسكر. خدي هاي. مو لأنه مهك اللي اشترتها، بس لأنه اللي ساوته كان صحيح، وضروري شوريا يفهم إنه الكذب والغش ما بيساعدوه على النجاح نهائياً. فكروا فيها شوي، بتشوفوا إنه مهك مانا غلطانة وإنتوا انشهرتوا بسببها، وإذا شوريا ساعدها شوي فهذا بيكون واجبه. وهلأ هن الاثنين لازم يفهموا إنه هالشاحنة مستحيل نعرضها للبيع أبداً. مزبوط. هن رح يكونوا ناجحين، ونحن كمان رح نكسب مصاري كتير. إذا مهك استلمت الشغل مع شوريا مشاكلهم رح تنتهي. أهبل! أنا رايح على شغل مهم هلا، مو وقتك لحتى تكب المية علي. انتبه منيح. قل لي مين اللي جابك لهون؟ أجي، ليش معصب هيك؟ على فكرة هاي مي ما أنا مستاهلة. روح يلا. بعد زواجي منك حياتي تدمرت وخربت. انت اسخف وحده شفتها، وعبء علي كمان ومسؤوليه ما عاد فيني اتحملك.
انت لازم تكوني متزوجة من أجهي برمار. لو ما منعتك من الزواج منه وقتها كانت حياته تدمرت بدالي. بشو صعفن ومزعوج هالقد؟ شو مشكلتك انت؟ المشكلة؟ مين قال لك هالشي؟ أنا غني وأعدائي أفلسوا، وهلا صار وقتي لأنتقم. وأعدائنا هلأ شكلهم علقانين سوا من جديد، اثنيناتهم كمان عم بينهوا حياتهم بإيدهم، ونحنا رح نكمل حياة حلوة. بالمناسبة شيتال قالت لي إنه تخانقوا قدام العالم اليوم، بس اللئيمة مهك بتستاهل هذا الشيء. وما تنسى إنه مهك أذتك من قبل، حتى هي رافضة تتزوج ابني مشان تاخد شوريا، بس شوف هي رح تعاني على طول. ايه بنتي امشي معي، أنا حابة ورجيكي شغلة. شوفي بس تتسجل الملكية أنا قررت ألبس هالفستان، حلو صح؟ بساوي أي شيء مشانها لمهك. أنا كثير بقدر سامحها، بس المشكلة أمي أكيد ما رح تسامحها. ما هيك؟ شوفي أنا قطعت الجزر مثل ما بتحبي، قولي لي مو هيك بدك إياه؟ وهلأ رح نشتغل سوا ونعلم آجي وريكي كمان درس ما رح ينسوه أبداً. انسوا إنه مهك كتير شاطرة بالطبخ، هنن رح يخسروا. وعم خبركن نحن بفترة قريبة رح ننشهر ويفضل هالمطعم. عائلتنا كتير حلوة وكلهم هلأ قلقانين وخايفين من خطة شوريا. عن جد كتير شوب. من ورا هذا الشوب القاسي اليوم بظن اني رح اخسر كتير شحوم، صح مو هيك؟ يعني انا رح اتعب كتير. اسمعني، ما تحكي مع شوريا اليوم ابدا كرمالي. انا ما بعرف شو صاير له هالفترة، هو ما عم بيرد على حدا، حتى حياته الزوجية عم تتأثر كتير. ايه انت معك حق، بس في فرق كتير كبير اني يكون هون او كون بلندن. الجو بيكون حلو والناس هنيك عطول مزاجهم رايق. هلأ مو وقتها تحن للماضي، وخلي شوريا يفهم وساوي لك شي مهم. لازم خليه يفهم، ما في حل تاني. يسلموا ايديك، هات عنك. ايه قول، صاير شي؟ مهك تعالي شوي، أنا بحاجتك. شوريا شوف، هلا مو وقت هذا الحكي ماشي؟ الكل هون قلقانين كتير. عم أحكي عن جد، لو سمحتي تعالي. ماشي، بس 5 دقايق. وصحي إذا أي حدا شافنا أنت رح تكون المسؤول، ماشي؟ أنا جاي. ماشي. قول. اسمعني شوريا، بتعرف شو؟ أنا مرقت كمان بكتير مشاكل، واليوم لما صار عندي سبب لحتى أكون مبسوطة أنت عم تطلب إني أتظاهر بالزعل. نحن ما لازم نكذب على أهالينا. قلك على شغلة، إنه الكل عم يحاولوا يضحكوني من الصبح، بس أنا ما اهتميت، وأنت بترجاك قول الحقيقة لأمك ولمرت عمك. مهيك شو عم تقولي؟ حاولي تضبطي مشاعرك لبعدين وما تخبري أي حدا، بترجاكي. أنا غلطت لأني وافقت ووقفت معك. مهيك أنا كتير بحبك. معقول هلأ وقت هذا الحكي؟ الكل قلقانين ومتضايقين علينا وأنت عم تتغزل فيني؟ شوريا شوفي، أنا رح أقول لك شغلة مهمة. شويتلانا خطفتني من بين إيديكي وبيتنا ما عاد لإلنا، صح؟ نحن ما انبسطنا بحياتنا، اللي مرقنا فيه كتير صعب. خلص شوريا، شو عم تعمل؟ خجال شوي، بعد.
طيب خلينا نروح مشوار سوا. عن جد؟ يعني بفهم منك إنك دقيتي لي تليفون لحتى تاخذني مشوار وبس؟ أنا رح روح. اسمعي، ما هيك وقفي. اسمعي شوي. أنا طيب بس اسمعي. اسمعيني، انتي غلطتي معي، ولو اعتذرتي ما بيهمني، ما رح سامحك، فهمتي؟ انتي ما بتستاهلي. بتعرفي شو؟ هي مشكلة النسوان اللي من طبقتك مهك. ليش ما عم تفهمي اني مليت منك؟ اتركيني بحالي لو سمحتي، يلا روحي من هون. شوريا مهك أجي. أنت كتير سهل عندك إنك ترميني بهالبساطة برات حياتك. أنا أعطيتك كل حبي لإلك وتعذبت مشانك، بس أنت ماشي. أنا رايحة ورح أتركك. أنا ما رح أتذكر ولا لحظة معك. واسمعني منيح، اسمع مني هاي الكلمة، أنا رح أنساك وما عاد رح أشوفك بحياتي. بس أنا كيف رح أنساكي؟ كيف رح أنساكي؟ الشيء اللي علمتيني إياه كيف بدي أنساه؟ بتعرفي شو؟ إذا الواحد بده زواجه ينجح فعلاً لازم يتزوج من طبقة مثل طبقته. كان لازم تتزوجي من هذا أجيه، ما كان لازم أتزوجك. يلا روحي بسرعة، رجعي لحياتك القديمة. ماشي، رح أروح. أجي ابني، أنت شو عم تعمل هون؟ أنا ولا شيء. يلا امشي وصلني على السوق. أستاذ اسمعني، أنا خبرت الكل إني رح أرجع خلال ساعة، لهيك لازم أرجع على البيت، ما فيني أتأخر أكثر. طيب ماشي، اسمعوا، الأمور عم تمشي ببطء كبير كتير، اعملوا أي شيء بسرعة. أستاذ هذا الشيء مو سهل أبداً، لأنه بامي وريكي جنبي، وإذا شافوا إنه مهك واقفة معي فأكيد رح يشكوا. حتى لو أنا جبرت حالي وتقربت من آجي ما رح استفاد شيء، لأنه ما رح ياخذني ويعطيني الأوراق بهالسهولة هي. بس نحن لازم نساوي شيء بسرعة، لازم ناخذ الأوراق. يوم تسجيل الأوراق قرب ورح يجي بس لازم نتصرف فوراً. لازم أجي يصدق إنه مهك بتحبه. أنا آسفة، لازم أمشي، مضطرة أروح. استني شوي، إذا نحن عملنا معه شي مشكلة صغيرة وخلينا مهك تنقذ آجي من الخطر، أنا متأكد إنه وقتها رح يضعف قدامها. اسمعوني، أنتوا قرروا وأنا لازم أروح. إيه؟ مهك أنا ما عندي ولا فكرة. شوريا، هلا مو الوقت لحتى أفكر بخطة، الكل ناطريني بالشاحنة وما بدي إياهم يقلقوا علي. خلينا نظبط هي هون. ايه يلا. أنا آسفة خالتي لأني تأخرت، بصراحة كان في عجقة كتير على الطريق وكمان صار في مطر. ما في مشكلة بنتي، كمان هون مطرت. شو انت منيحة؟ ايه مرت عمي، اليوم كان شغلنا كتير منيح. شوفي سكرنا وجامعين مصاري منيح. فيكي ونهار راحوا يوزعوا اعلان المحل. انا ما قلت لك مبيعاتنا رح تتضاعف. ابني شوريا وين كنت؟ انا حاولت اتصل فيك بس انت ما رديت علي. هذا السيد كارتيك شوبرا. السيد شوبرا حابب يشتري شاحنة الأكل. تفضل أستاذ، شوف الشاحنة. نحن كتير حابين نبيعها، تفضل شوفها. أنت كتير محظوظ. شوريا لو سمحتي ما تحكي شي، أنا اللي عم أقنعه للزلمة، أنا ما بيهمني هذا الشغل. لحظة من فضلك يا سيد، تعرف قديش طالعنا مصاري اليوم؟ طالعنا 10,000 روبية، وهي الشاحنة بتطالع 100 بيوم واحد، ونجحنا إنه نضاعف الربح تقريباً 10%. الأمور تحسنت كتير وما رح نبيع أبداً. اسمعني شوريا، هاي الشاحنة إلك ولمهك، وحر إنك تبيعها أو تخليها وما تبيعها بنوب، بس كل يلي بدي أقوله إنه نحن بدنا. كانت شبك، ما بعرف ليش بتخليه يساوي اللي بده إياه دائما بس لأنه هو بيكون صهرك يعني؟ لا القصة مو هيك. ما قلتي من شوي
إنه شاحنة الأكل لمهك وشوريا اثنيناتهم؟ لهيك رأي مهك مهم كتير بهذا الموضوع. قولي بنتي، شو قررتي؟ تخلي الشاحنة أو لا؟ ايه مهيك يلا قولي جاوبي. لوين رايح؟ سامعة؟ مهك وشوريا عم يتخانقوا. وإذا كتير منيح إنه أعدائنا عم يتخانقوا. هلأ بضلوا عم يعملوا مشاكل مع بعض ونحن منتسلى. انت سيطرتي على كل البيت، حتى امي انجبرت توقف معك. خبريها شو رح تعمل، قولي لها. شو يلي صار له لشوريا؟ من قبل كان يعاملها أحسن. لما شخص غني يخسر كل شي عنده بيصير كتير غريب وبيغرق بكومة مشاكل. هذا شو صار له؟ ليش مزعوج كل هالقد؟ خالتي بظن انه الشيء اللي قاله شوريا هو القرار الصح. مهك بنتي، بس ما تكوني عم بتقولي هالشي إجباري عنك. لا انت كثير ذكية مهك، انت بتعرفي بالضبط شو هي نقطة ضعفهم كلياتهم. انت على طول بتحصلي على دعمهم بهذا الحكي الحلو تبعك، صح؟ ممكن تقلي انت شو مشكلتك بالضبط؟ بسمعك في مشكلة، ما بسمعك كمان في مشكلة. إذا ما بدك يعني خبرني وأنا بروح، مليت من هالعيشة. يا حرام شو بتزعل مهك؟ شوريا كيف عم بيعملها هيك؟ مهك بنتي، انت شو اللي عم بتقولي؟ بس بعد ما تخلص فرجة تقفل المطعم والكراج. حياتي كلها صارت فوضى، أنا واجهت هي الخسارة بسببك أنت. وروحي شوفي أجيه، هو عم يستمتع بحياتي أنا. هي اللي أنا بنيتها، مطعمي بيسوى ملايين وحضرتك عطيتيه لأعدائي بكل سهولة، وحدة مجنونة. شوريا انتبه لأنك عم تقسى علي بحكيك. شوريا، هي طريقتك؟ هي هلأ مرتك. إذا ضليت تحكي معها بهالطريقة أنا ما عاد أحكي معك أبداً. يلا روح. بس انتوا بتقدروا تروحوا على بيتكم تتخانقوا. شو عمي قلت على البيت؟ ايه روح لحالك. اسمعني، هذا المكان بيخنق، أنا ما بدي روح عليه. مهك أثرت على أهلي وهي قنعتهم إنه يقعدوا، وإلا ما كانوا رح يعيشوا مع هدول العالم أبداً. ماشي، هلأ خبرني، عندك شي حل؟ إيه طبعاً عندي، إنه تتركيني فوراً، هذا هو الحل. ماشي يا شوريا، انبسط. أنا رح أتركك وأمشي. مهك؟ خلص أنا رح روح. مهك؟ شكراً، أنا كتير ممنون للطفك مهك. شو هي مشكلتك؟ امشي. وقف شوريا. وقف ابني. مهك تعي بنتي. خلص بنتي، خلص مهك. مهك المسكينة، أنا قديش متمني وأسيها وأمسح بإيدي دموعها، على الأقل كان عندي فرصة ريحها. لا شبك أجي، بكفي بقى. كيف فكرت بهالطريقة؟ أنا رح نفذ الخطوة الثانية من خطتنا. من وين عم تنزل المي هلا؟
شوفي شو صار للبراد. شو اللي خلصت؟ ايه استاذ. طيب خذ هدول. يسلموا. استاذ من فضلك ارجع لهون، هذا اجي مو طبيعي ابدا. تحملوا بس كم يوم. مين في هون؟ مين هون؟ مين في هون؟ لك مين قفل الباب؟ افتحوا لي الباب يلا! مين في هون؟ ساعدوني! ما بصير نخلي الباب مقفول كتير. شو القصة؟ ها؟ لا تكوني زعلانة عليه، لأنه كان المفروض إنك تتزوجيه. ها؟ روحي طالعيه إذا بدك، بس خليه يتجمد شوي بالأول. لك وين كنتوا عم ساعدوني؟ وينك أمي؟ ما في حدا هون. لك كمان ما في شبكة هون، كيف بدي أحكي مع أمي؟ أمي يلا روح هلا، لا تزعجني. أنا اللي عم انزعج، لأنه صار لي يومين عم حاول، بس أنت ما عم تنتبهي لي أبدا. شوريا حدا يجي يساعدني. لكن خلص روحي، خلص مو مشكلة، روحي افتحي له وأنا خليني أمشي. طيب قلي أنا كيف لازم أهتم فيه؟ अब हम यहाँ से जाएं कहाँ, देखा हजारों दफा आपको, फिर बेकरारी कैसी है। संभाली संभलता नहीं ये दिल, कुछ प्यार में बात ऐसी है। फिर बेकरारी कैसी है। कुछ प्यार में बात ऐसी है। أجي بطل يصرخ ليكون في حدا يساعده. شوريا لك ما حدا رح يساعده، هو أساساً كتير ضعيف. ليكي بس اطلع من هون، بتروحي بتساعدي. ماشي يلا روح. أجي قلي أنت منيح؟ قلي أنت منيح أجي؟ مهك شكرا لك، أنقذتي لي حياتي مهك. لا تكون مبسوط هلا. تعال أنا رح أخذك على الصالة. لحظة بس.
أنا كنت ناطرة سيارة توصلني، بعدين سمعتك عم تصرخ وتطلب مساعدة. شكرا مهيك. فكرت اني رح موت وانت انقذتي حياتي. ما بعرف كيف بدي اتشكرك مهيك، شكرا كثير. ما في داعي انك تتشكرني ابدا اجي، اكيد كنت عملت نفس الشيء لو انك مكاني. انت كثير منيحه يا مهيك، بس انا واحد كذاب ومخادع وقلبي قاسي. عذبتك كثير وضايقتك. لا، ورغم كل هذا الشيء جيتي وانقذتيني. انت كثير منيحه مهيك. شكرا كثير مهيك. انا شوي وبرجع. خلص اجي، ما في داعي انك تتشكرني اكثر. فيك تقعد وترتاح. يلا لشوف، اقعد وريح حالك واشرب هاي الكاسه مشان ما تمرض. ايه يلا. انا تاخرت كثير، صار لازم روح. مهيك من فضلك خليكي شوي. ما بقدر لانه تاخر الوقت. انتبه لحالك. ايه اشرب هي. يلا. ايه باي. وقف يا أخي. يلا. استنى يا أخي، وقف لحظة هون. شو مدام؟ انت ممثلة كتير رائعة. كنتي كتير مقنعة لدرجة ما بتتصدق أبداً مهيك. لو كنت محله كنت صدقت. بدك أضربك؟ شكلك عم تستمتع بهالشي وقاعد عم تضحك. شو عم تساوي انت؟ ممكن حدا يشوفنا هون؟ أنا بعتذر منك، آسف. بس بعد كل اللي صار هنيك أنا صرت متأكد بهذا الوقت إنه أجي ممكن يركع من شان حبك، صح؟ وهذا اللي أنا خايفة منه. مشان أحصل على الوثائق لازم إني أتقرب منه. مو قدرانة أتحمل فكرة. هو عنده نقطة ضعف. بتعرفي شو نقطة ضعفه لأجي؟ هو لما يوثق بأي شخص ممكن إنه يحكي له كل شيء شو ما كان. ما بتتذكري شو قال؟ إذا ما بتحبها لكن ليش بدك تتزوجها؟ المصاري لك حبيبي، المصاري هدول 2.5 مليون مانن قلال، وانا رح اتركها بس اخذهم. ايه مزبوط حكيك. انا بعرف انت من شو خايفه بالضبط، بس لما بتكسبي ثقته صدقيني رح يحس حاله كتير مرتاح لما يكون معك، ووقتها بيخبرك فورا وين الوثائق. شوريا، انا ما رح اعمل شيء تاني زياده مشان اكسب ثقته، فهمت علي؟ اللي عملته اليوم ما كان سهل علي أبداً. شوريا بترجاك حاول تفهمني. لما يكون قريب مني أنا بحس ماني مبسوطة أبداً. شوريا ما هيك أنا عم أطلب منك إنك تمثلي عليه، ما عم أطلب إنك تتزوجيه بالحقيقة شبك. إلا إذا بلشتي تحبيه وتهتمي فيه عن جد فأنا وقتها رح أتصرف بطريقتي الخاصة. شايف هالشي بيسلي، شايفه بيضحك. ما ماشي. كأنه هدول شوريا ومهيك. كانت الساعة 11 وما في حدا قاعد بالمطعم، وفجأة سمعت صوت غريب. ايه امي؟ وبعدين اللي صاير فيني هلأ كله بسببك. روحي شوفي أجي عم يستمتع بحياتي اللي أنا بنيتها. بعدين قمت
وصلت لحتى شوف شو اللي صاير. هلا خبرني، عندك شي حل؟ إنه تتركيني. ماشي، أنا رح أتركك. شكراً. افارا جيب شوية فلفل حد بسرعة. شو هاد؟ أكيد في حدا عم يحاول يأذيك. تفضلي. دير بالك على حالك ابني، دير بالك على حالك. خود مساك بسرعة، روح لبرا واحرقن يلا. ماشي. أنا كتير مبسوطة فوق ما تتصور. شوف كنت رح تتأذى بس لا تقلق، أمك هون مشانك. تعا حبيبي. اسمعوني، بتعرفوا شو شفت هلأ؟ شو اللي عم يحترق؟ فليفلة حدة، مشان هيك في دخنة بكل الغرفة. أكيد في حدا بده يأذيه، لهيك لازم أحرق له فليفلة حدة. أفرا جيب مي. تفضلي. مين قال لك تحرقي شي إذا كان في حدا بده يأذيه؟ في حدا بده يأذيني وأنا انحبست ببراد المطعم وكنت رح موت لو ما اجت مهك. بس قلي لشوف شو كانت عم تعمل هنيك؟ شو جابها لعنا؟ كانت عم تستنى السيارة هنيك مخلصة شغل وبدها تروح على بيتها، ولما سمعت صوتي عم صرخ اجت ساعدتني. وكمان هي ساوت لي زهورات. عن جد أنت كتير مهضوم، خاصة وقت تحكي شغلات سخيفة. مهك أنقذت حياتك، نسيت قديش من زمان كانت عم تحاول تأذيك؟ انتبهي على كلامك، اوعك مرة تانية تقولي لابني سخيف. هذا لأني شفت بعيني مهك وشوريا كانوا مع بعضهم، وكمان كانوا قاعدين طريقة عاطفية. انت عم بتكذبي لانك غيرانه، يا اما انت مو شايفه. مهك كانت معي، شفتها بعيني لما راحت لحالها. إذا قلت لك سخيف مرة تانية أمك رح تعصب علي. بس انتو ما خطر لكم انه شوريا كان يمكن عم يستناها برات المطعم؟ ايه روقي ريكي، انت السخيفه مو انا. ما بتعرفي انه صار لهم عم يتخانقوا من الصبح؟ وكمان شوريا طلب من مهك انه تتركه. منيح انه زواجهم انتهى على الاخر، وهذا الشيء بريح. بعدين اجي قال هلا انه هي كانت لحالها وانا مصدقته. انت سيئة ريكيتا، وبتفكري انه مهك مثلك. أنا متأكدة إني شفت مهك وشوريا بالعرباية، لازم انتبه. اسمعي، انت روحي، انا بلحقك. وين رايح؟ عندي شغل مهم، خليني خلصه، انت فوتي على البيت. طيب فهمني. سلام. هي اجت. انت حكيتي شي مع شوريا؟ بيدي انت ما تقلقي بنوب، نحن رح نحل خلافاتنا كلها. بتعرفي انه نحن على طول بنتخانق، هو دائما بضل عم يعصب، بس هذا الشيء طبيعي. بس هو عم يتصرف بشكل غريب بالفترة الأخيرة. بعرف إنه هو شخص عصبي، بس هو صاير حدا مسيطر كتير. ليلي انت حكيتي معه؟ أنا لازم أكذب مرة تانية. لسه بيدي، بس يعني أنا خليه يرجع، أنا رح أحكي معه، رح أقول له من هون ورايح إنه ما يضل يتخانق معك.
وأنا كمان رح وقف مع كانتا، لأنه كل مرة بتتخانقوا فيها العيلة كلياتها بتنزعج. نحن لازم نحل هالخلاف بقى. بتعرفوا انه اثنيناتكم صايرين عصبيين هالفترة هاي؟ أنا بتمنى انه تتفاهموا شوي، لأنه شوريا وضعه صعب كتير وواضح تماما مو طايق حاله، لأنه هو عم بيحاول جهده ليخلي حياتنا كلنا هون طبيعية بأسرع ما يمكن. أنا رح أروح وارتاح شوي. إيه ارتاحي. بدك تاكلي؟ لا. يا ترى وينه شوريا؟ بتمنى من قلبي إنه ما يكون راح وعمل شي مشكلة تانية. يلا روح، شكرا لك. هو بيحط لي خطة وأنا لازم كذب على الكل. على مين عم تكذبي؟ شو مخبية علينا مهيك؟ بالواقع مهيك حضرة المدام مهيك، تعي لهون. مهيك شو صار لهم هدول؟ ليش عم يتخانقوا؟ شايفة شو قوية؟ انت خليتيني بلا بيت، كيف بتتجرئي تعيشي بسلام؟ اطلعي. انا قررت مصير زواجنا للابد قدام الكل. اطلعي يلا مهيك. انا لازم اخبر بامي، رح تفرح كثير بهذا الخبر. شو عم يحكي شوريا؟ كأنه مو بوعي مو هيك؟ مهيك اطلعي. شوريا شو عم تساوي؟ يا رفقاتي، بدي لكم انه حياتكم بتتدمر لما بتحبوا شي بنت. هاي البنت هي غشت اهلي وخدعتهم لحتى يوقفوا معها، ورمتني برات البيت وتركتني بالطريق. هي دمرت لي حياتي، هي دمرت لي حياتي كلها. شوريا انت شو عم تعمل؟ يلا تعال. بعد ايدك عني. الكل نصحوني اني ما اتزوجها، بس انا كنت كتير بحبها وقتها. يا رفقاتي انا بنصحكم لا تحبوا، الحب يخليكم تخسروا كل شيء. لا توقعوا بالفخ وتحبوا. اوعكم تحبوا، الحب بيتحكم بعقلكم على الآخر. ومثل مو شايفين حالتي، اتدمرت حياتي وانتهيت على الآخر يا شباب. ما شفتوا حالتي وشو عمل الحب فيني؟ لا تحبوا أبداً، بترجاكم لا تحبوا. انتوا ما رح تحبوا مو هيك؟ لا تحبوا بحياتكم. حياتي تدمرت، أنا حياتي تدمرت. لا تعملوا شيء هون، كمان ليش عم تعمل مشكلة؟ أنا خجلانة يكون عندي ولد فيك من جديد، بتعيدها مرة ثانية رح ورجيك. يعجبك سمعان؟ عم تسمعني؟ فيك أنت واحد آخذ كل الدنيا مسخرة وضحك. خذ هي أكيد أنت مضحكة هلا وأنت عم تشوفي أمي. مالك شايفة حالتي؟ هذا الشيء اللي أنا بستاهله. شو عليك؟ كلها حبيتك. لحظة يا مدام، استني دقيقة يا مدام. اسمعي، هو من ولد، من فضلك لا تضربيه هيك، بترجاكي لا تعملي هيك معه. بعد شوي بعد نحن كلنا رح نضربه، رح نضربه قدام هدول الناس ليتربى. وقفي كورونا، لا تتجرأي تهيني شوريا بنوب. أنا ما عم
عم حاول هينو، أنا عم حاول خليه يفهم، عم ربيه من جديد. أنت خليك على جنب، هيك واجهتي كثير صعبة بحياتك. أنت عم تأذيها كثير لمهك، أنت عم بتهينها قدام الكل. أنا لازم عيد تربايته لهالولد. أنا طولت بالي كثير عليه. لا شوي، طولي بالك يا مدام. خلص بعدين ما بصير هون تتناقشوا انت وياه. فوتوا لجوا وتناقشوا سوا. مو احسن بيكون هيك؟ ما بصير قدام العالم. يا جماعه بنعتذر من كل الموجودين، الشاب دايخ شوي من كثر المشاكل. ممكن من فضلكم كل واحد يروح على بيته. يلا كل واحد على بيته، من فضلكم روحوا بعد اذنكم. يلا تفضلوا. شكرا. الكل يروح. يلا مع السلامه. كل واحد على بيته. يلا جوا بنتناقش. يلا امشوا. يلا تفضل. هن ضربوني بالمكنسة هون. أنا ما راح أدعس هالبيت، مستحيل فوت. شو عم تعمل يا شوريا؟ بقى شوريا مالك حالك؟ يلا فوتوا يلا خليه يضل برا هون. يلا فوتوا بسرعة. يلا فوتوا وانت روح من هون. يلا شوي خلصنا. أنا هلا راح أروح من هون. لا تخافوا عليه، هلا بيلحقنا. يلا أنا رايح من هون. طمنوا. يلا ما تردوا عليه. يلا بنتي. شو عم يصير؟ ليش ما اجى حدا فتح لي الباب؟ معقول ضل برا كل الليل؟ أحسن شي هلأ إني أحكي مع مهك. فقير